اسمع، il faut l'encourager. ها هما جا زحمكم في الخزينة العموميه، ما قال لكم وظفوني، ما قال لكم عطوني عسه، ما قال لي باه يخدم. لي 4 سنين وانا كاري. يا ودي ذاك مرحبا، مبروك عليك. شحال بغيت كاري تدي؟ حنيني. معليش جاري. نفول عليك انا، شحال بغيت تدي؟ هذا فيها 10 هكتارات. الشيخ لزهر في 52 هكتار فيها. على مرة 12 كاري. واحد مطلعين البيار، حبينا هذوك اسمع، نزيدوا لهم. على مرة كاري. كاري على الجباري. يا حسرة، يجيب الخير. المهم مدير الفلاحة، باش نهضروا على العقار الفلاحي مدير المصالح، يعني نقولها وراه شهد عليا الملأ، حبوا يسجلوها لي، يسجلوها للتاريخ، 15000 مستثمرة غير مسوله، واحد ما يخرج في فلاحتنا، راهم يخدموا. هذه تعليمات السيد رئيس الجمهوريه. الشاب كيما هذا من بنقشه في عمره 19 سنه، يعني بدل الفلاحة في عمره 16 سنه، الله يبارك الله يبارك. ما يقعدش يكري على الناس، كل واحد مرة يصدق عليه، كاينه الارض ونعطوه. اذا انا نقولها لك قدام الناس يا رئيس دار، يكون من الاولويات نتاع الناس، وماذا بيا انا عنده صحابه كي من ذا يجيبهم ويخدموا على ارواحهم. ما ندخلوش معاهم اليوم في الكيقول، من بعد ندخلوا معاهم في التعاونيات، 10 يتلامذوا ينجموا يديروا 400 هكتار في بعضهم، هذا 20، ده 20، ده 20، ده 20. ما يقدر، ممكن ما عندوش القوة نتاع باش يدخل في 50 ولا 40 هكتار، بصح ولكن يتطوروا. راني هنا ولدي نعاونكم، ولا عندك même صحابكم ما بقاش. كاين خويا، كاين اصحابي. كيف انت هكا عاقلين، يعني مرحبا وسهلا بكم. الله يبارك فيك ان شاء الله.